السلام عليكم تلاميذ الأعزاء. درسنا اليوم سوف يتمحور حول تفاعلات الأسطرة والحلماء. من خلال العنوان تلاحظوا كلمة إستر. شكون هو هذا الإستر؟ الإستر فهو مركب عضوي تيتميز واحد الرائحة اللي هي عطرة. الأهمية ديال هذا المركب فهي في صناعات عدة، منها الصناعة الغذائية، الصناعة ديال الأدوية وصناعة العطور. كيفية تصنيع هاد الإستر غنتطرقوا ليها في هذا الدرس هذا من خلال تفاعلين. التفاعل الأول فهو تفاعل ديال كحول مع حمض كربوكسيلي، والتفاعل الثاني فهو تفاعل ديال كحول مع أندريد حمض. غنشوفوا المميزات ديال هاد التفاعلين، شكون فيهم السريع، شكون هو البطيء، شكون عنده مردود أكثر. تلاحظوا بأن هضرت على 4 ديال المركبات عضوية اللي هما إستر، كحول، حمض كربوكسيلي وأندريد الحمض. هاد ال4 هادو خاصنا نعرفوا الصيغة العامة ديالهم، المجموعة المميزة والتسمية ديالهم ب4. وقبل ما نطرقوا ليهم هما ب4 غندوزو التذكير ديال الأركانات، لأن إلا ما عرفناش نسميو الأركانات ما غنعرفو نسميو حتى شي واحد من هاد ال4 هادو. كتذكير للأركانات، كان فهو مركب هيدروكربوني مشبع. اش معنيت هيدروكربوني مشبع؟ معنيتو انه تتكون سلسلة كربونية ذات روابط اللي هي بسيطة. اللي معروف على الكربون انه هو رباعي التكافؤ. اش معنيت رباعي التكافؤ؟ معنيت ان الكربون تيدير 4 ديال الروابط. هاد 4 الروابط ممكن تكون بسيطة، ممكن تكون ثنائية بسيطة، ممكن تكون ثلاثية وحدة بسيطة. بالنسبة ليا هادو فهما متيهمونيش، لأنهما غير مشبعة، اللي تيهمني فقط الروابط البسيطة. منساوش بأن الكربون قلنا فهو رباعي التكافؤ، يعني تيدير 4 ديال الروابط. الأركانات فهي تنقسم ل3 ديال الأنواع. كاين الخطي اللي هو على شكل خط متفرع، يعني خط خارج منه شي حاجة. هنا نضربو خطية، هنايا خط وخارج منه واحد فرع، وهنايا نهضرو على حلقة. هادو هما الأنواع ديال الأركانات. ناخدو مثال. مثال ديال الأركانات الخطية، غناخدو مثلا واحد الأركان عندو 4 ديال ذرات ديال الكربون، مثلا كربون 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 كربون. هنايا ناخدو نيت 4، 1 2 3 4 وخارج منه فرع. وهنايا ممكن نهضرو على كربون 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 كربون. تلاحظوا بعدا كنهضرو على سلسلة كربونية، يعني السلسلة مكونة فقط من ذرات الكربون. وهذه السلسلة فهي عبارة على روابط اللي هي بسيطة. هذاك علاش نهضرو على هيدروكربون اللي هو مشبع. نحاول نعمرو هذا الهيدروكربون هذا باش ذرات هيدروجين. قلنا بأن هذا الكربون فهو رباعي التكافؤ، يعني تيدير 4 ديال الروابط. تلاحظوا بأن الكربون هذا الأول عنده رابطة وحدة، إذا باش يكمل 4 يخصو 3. الوسطاني عنده هذا الرابطة وهذا الرابطة، يعني 2 باش يكمل 4. 2 هنا، 2 هذا عنده وحدة، دونك 3. ندوزو المتفرع. هذا عنده وحدة 3، هذا عنده 2، هذا ديجا عنده 3 وحدة، هذا شحال عنده 1، هذا عنده 3. بالنسبة للحلقي عنده كربون خصو 2 ذرات هيدروجين لكل كربون، بما أن كل كربون عنده 2 ديال الروابط اللي هي بسيطة. نشوفو دابا اش تسمى هاد الصيغ. فهي الصيغ نصف منشورة. نشوفو الصيغة العامة ديال الأركان. الصيغة العامة هي CN
H2N بلس 2. بالنسبة لهاد الجوج، بالنسبة للحلقي الصيغة العامة ديالو هي CnH2n. أجي نتأكدو. هذا شحال عندو من ذرات كربون؟ عندو 4، 1 2 3 4. غتكون 4. شحال عندو من هيدروجين؟ 3 و 3 6 و 4 10. أجي نعوضو الصيغة العامة ديك N ب4 ونشوفو واش فعلا هذاك هو هيدروجين 10. غادي عوضنا N ب4، 4 في 2 زائد 2 تعطيني 10. إذا الصيغة فهي صحيحة. أجي ندوزو للصيغة الثانية. باش نطبقو القاعدة بصفة عامة، شحال عندك هنا من كربون؟ بالنسبة للكربون عندي 1 2 3 4 5، دونك سي 5. شحال عندك من هيدروجين؟ دونك 2 في 5 10 زائد 2 هي 12، دونك 12. أجي نشوفو بصح واش كاين مربعة ديال 12 هيدروجين. دونك عندك 3 3 3 9 10 11 12. إذا فعلا الصيغة فهي صحيحة. بالنسبة للحلقي نشوفو الصيغة ديالو. دونك شحال عندك من كربون؟ 4، دونك سي 4. شحال عندك 4 مضروبة بجوج هي 8. أجي نشوفو واش بصح. دونك 4 ديال الكربون. شحال عندك من هيدروجين؟ 2 عندي 8. إذا تنلاحظو هنايا بأن الأرقام الخطية والمتفرعة عندها صيغة عامة خاصة بها، ماشي بحال الأرقام الحلقية. غتلاحظو بأن اللي تيهموني بزاف هما الأرقام الخطية والمتفرعة. التسمية ديال الأرقام نبداو بالخطية مثلا. دونك دائما البادئة تشير إلى عدد ذرات الكربون، واللاحقة تنديرو في الآخر تنديرو أن. دونك هادشي اللي شفنا السنة السابقة. مثال، دونك الصيغة ديال الأرقام هي CH4 C2H6 C3. دونك تلاحظ بأن ديما الصيغة العامة هي CnH2n+2. عوض N بالقيمة ديال الكربون، العدد ديال الكربون، غيعطيك الصيغة ديال الأرقام. دونك هنايا C4 باش تكون عندنا H10 12 14 16 18. الوغ بالنسبة للتسمية دونك اللي عنده كربون واحد تيتسمى ميثان، تابعو إيثان، بروبان، بوتان، بنتان، هيكسان، هيبتان و أوكتان. هادو ضروري أنكم تعقلو عليهم. أو تعقل على 6 الأولين. دونك غتلاحظ بأن تيبدا بمي إي، ومن بعد تتبع با 3 المرات، ومن بعد لها 2 المرات. دونك كاين ميثان، إيثان، بروبان، بوتان، بنتان، هيكسان، هيبتان، أوكتان. بالنسبة للمتفرع واللي هو اللي تيبان شوية صعيب، كيفاش تيتم التسمية ديال الأرقام المتفرع؟ دونك التسمية ديال الأرقام المتفرع أول حاجة غنعتمدو على واحد المجموعة ديال المراحل. دونك المرحلة الأولى غنحددو السلسلة الرئيسية. السلسلة الرئيسية بيان سور خاصها تكون أطول سلسلة كربونية. طبعا بالنسبة للأرقام المتفرع من أجل التسمية ديالو تنقومو بواحد المجموعة ديال المراحل. المرحلة الأولى شناهي؟ هي تحديد السلسلة الرئيسية. بيان سور خاصها تكون هي الأطول وتكون هي الأكثر تفرعا. دابا نشوفو بحالاش. ثانيا خاصها الترقيم ديال ذرات السلسلة الرئيسية بداية من أحد الأطراف ديالها. دونك إذا كانت السلسلة طويلة إما نبداو الترقيم من الجهة، إما نبداو من الجهة الأخرى. واخا الشرط مناش غنبداو؟ عندي جوج احتمالات هنايا بالضبط، إما من هنا إما من هنا. تنشوف البلاصة اللي قريب ليها الفرع. مثلا هادي هنا، شوف فين كاين الفرع، هاد البلاصة ولا هنا. دونك تلاحظوا بأن البلاصة اللي قريب ليها الفرع هي هادي، وبالتالي غنبدا الحساب من هنا. دونك نقولو مثلا نعطو مثلا هاد الستيلو هذا. إلا شديت الستيلو من هنا مناش غنبدا؟ واش غنبدا من هنا ولا من هاد الجهة؟ بيان سور غنبدا من هاد الجهة. شديت الستيلو من هنا غنبدا من هاد
من هاد الجهة شتيت نص ما عندكش مشكل، ممكن تسميها من هنا، ممكن تبدا ترقي من جهة أخرى. دونك هنايا ندوزو للمرحلة الثالثة، هو تحديد مجموعة الألكين المتصلة بالسلسلة الرئيسية. شكون هو الألكين أو الجدر الألكيلي؟ هو داك الأركان إلا حيدتي منو الهيدروجين تيتسمى ألكيل. دونك أوليو باش نقولو ألكان تنقولو ألكيل. تلاحظ في النهاية ديالو كاينة أن والآخر كاينة إيل، دونك تنحيدو أن تنبدلوها باش بإيل. إلا بغينا نقولو ميتان نقولو ميتيل، إلا نقولو إيتان نقولو إيتيل، بروبان بروبيل. دونك تتحيد أن تدير بلاصة إيل. هذا فهو جدر ألكيلي. داك اللي تيكون خارج من السلسلة الرئيسية تيتسمى جدر ألكيلي. ألكيل تلاحظ ألكيلي، دونك الآخر ديالو فين كاينة إيل، بلاصة ما نقولو أركان تنقولو إيل. وهما بحالهم بحال التسمية ديال الأركانات. ألوغ في هاد الحالة بدل ما نقول ميتان نقول ميتيل، إيتيل، بروبيل، تيل، أنتيل، إكسيل، ليبتيل، أوكسيل. دونك تنحيدو أن تنديرو بلاصة إيل. شي حاجة هي عادية جدا. وقبل ما نبدا الكتابة ديال التسمية، دونك ناخذ كتابة الرقم الذرة الكربون متصلة بالجدر الألكيلي مع وضع خط صغير يفصل بين الرقم واسم الفرع. نعطيو مثال. المثال الأول تلاحظ السلسلة هي هذه، دونك سلسلة ذرات ديال الكربون مرتبطة فيما بينها بواسطة روابط لي بسيطة. دونك شكون هي أطول سلسلة هنايا؟ أطول سلسلة نشوف 1 2 3 بيان سور لا، 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 دونك اختار بحال بحيث بديتها طويلة بحال إلا دزت لهادي. دونك نختار باغ اكزومبل هادي هي أطول سلسلة كربونية. ألوغ اللي خرج منها فهو فرع. فين هو الفرع أو الجدر الألكيلي؟ هو هذا. أجي نعمروها بعدا. إلا عمرناه دونك هذا الكربون شحال عندو من رابطة وحدة؟ دونك 3 1. علاش هاد ديجا هدا عندو 3 هدا عندو 2 2 3 واضح. ألوغ نشوفو مثال آخر. ألوغ في حالة وجود عدة جذور ألكيلية متماثلة ولا مختلفة، نشوفو مثلا المتماثلة. مثلا سلسلة كربونية عندي 2 ديال الميثيل. في هاد الحالة واش غنكتب 2 ميثيل 3 ميثيل؟ لا، تتولي الهضرة فيها تكرار. ألوغ في هاد الحالة غنديرو 2.3 ثنائي ميثيل. دونك إلا كان عندي 2 اللي متماثلين تنديرو ثنائي، إلا كان 3 متماثلين تنديرو ثلاثي، إلا كانوا 4 متماثلين تنديرو ثلاثي. نعطو مثال. ألوغ مثال مثلا هذا. ألوغ نختارو أطول سلسلة كربونية. أطول سلسلة كربونية هي هادي. طلعت 1 2 3 4 5. الآخرين 1 2 3 4 1 2 3 4 5. ماشي مشكل تاع ناخدوها بحال تخرج ليا نفس التسمية. هذا جدر ألكيلي وهذا جدر ألكيلي. تلاحظ فيه كربون فهي متماثلة. كون كانوا 2 كربون و2 كربون متماثلة، كون كانوا 2 ديال الكربون واحد فهي مختلفة. نعمرو ذرات الهيدروجين. عندك هنايا 3 1 1 2 3 نتأكد الصيغة العامة. قلتيليا الصيغة العامة هي شكون؟ هي CN H2N بلس 2. شحال عندك هنا من كربون؟ 7. 1 2 3 4 5 6 7. دونك هاديك هي 6 H 7 بجوج أربعطاش زائد 2 هي 16. نتأكدو واش الصيغة مشهورة هي صحيحة. طلعت لينا 3 و 3 و 3 و 12 13 14 15 16. دونك الصيغة فهي صحيحة. ندوزو دابا للتسمية. قلنا أطول سلسلة كربونية هي هادي. الطرف ديالها عندها هاد الطرف، هذا الطرف، وعندها هذا طرف آخر. ألوغ من الطرف نبدا. واش نبدا من هاد الطرف ولا من الطرف اللي من الجهة
الأخرى. ألوغ قلنا غنشوفو الجدار الأركيلي قريب من أين طرف، واش الطرف اللي من هنا ولا الطرف اللي من هنايا. ألوغ نشوف إلا بدينا من هنا وعطينا هذا كربون رقم واحد بدينا تنحسبو نقول واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة مزيان. وإلا بدينا من الجهة الأخرى نقول واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة. ألوغ نجي نديرو قضية نسميو جوج جوايع من هاد الجهة ومن هاد الجهة. ألوغ كيما سمينا الجهة الأولى يعني بالأزرق اش ممكن يتسمى هذا؟ يتسمى جوج ميتيل ثلاثة ميتيل. ألوغ نكتب جوج فاصلة ثلاثة شرطة ثنائي ميتيل. حسب شحال من ضرب كربون؟ واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة. دونك خمسة قلنا شكون هو خمسة؟ هو البانتان. مزيان. إلا بدينا من الآخر نبداو من هاد الجهة هادي ياك، نديرو من الجهة هادي لتحت أشنو غتقول؟ غتقول واحد جوج ثلاثة. دونك CH3 اللي هو الميتيل ياك قلنا CH3 اللي هو الميتيل كاين برقم ثلاثة وكاين برقم أربعة. وفي هاد الحالة غنكتب ثلاثة فاصلة أربعة شرطة ثنائي ميتيل بانتان. ألوغ اش غتلاحظ هنايا؟ غتلاحظ شكون هي الكتابة الصحيحة. ألوغ الكتابة الصحيحة شكون هي في هادو؟ واش هي مولا ثلاثة جوج ميتيل ولا ثلاثة أربعة ثنائي ميتيل؟ هو تيقولك الأقرب. سينو كاين طريقة أخرى ممكن نجمعو غير هاد الأرقام هادو، نجمعو ونشوفو الرقم الصغير. دونك ثلاثة زائد جوج خمسة، أربعة زائد ثلاثة سبعة. إذا فين هو شكون هو الأقل؟ هو الفوقاني. إذا هاد الثاني فهو خطأ. هادي إلا بغينا نشوفو الناحية ديال التجميع ديال هادوك جوج الأرقام. سينو بلا ما يضرك راسك تتمشي للأطراف وتتبدا تتقول إلا بديت من هاد الطرف ديك واحد جوج. دونك جدار أركيلي كاين في رقم جوج. إلا بديت من هاد الطرف واحد جوج ثلاثة كاين في هاد. دونك جدار أركيلي كاين في رقم ثلاثة. إذا واش نبدا بجوج ولا بثلاثة؟ بيان سور نبدا بجوج. إذا نبدا نحسب من الجهة اليمينية. واحد سمينا المركب ديالنا اللي هو جوج ثلاثة ثنائي ميتيل بانتان. نجي نشوفو في حالة ديالاش ديال جذور أركيلية اللي هي مختلفة. مثال أو نشوفو في حالة وجود جذور أركيلية اللي هي مختلفة. أو هنايا نختار بعدا أطول سلسلة كربونية. دونك واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة ستة. واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة ستة. دونك بحال هنا واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة ستة حتى هي مزيانة. دونك أطول سلسلة كربونية فيها ستة ديال ذرات الكربون. غنختار اللي هي مسرحة ومقادة مزيانة. دونك هادي هي. أو جذور أركيلية، هذا جدار أركيلي وهذا جدار أركيلي. كيفاش نعمرو ذرات هيدروجين كيما تنديرو. دونك هذا عندو ثلاثة، هذا واحد جوج واحد جوج ثلاثة جوج ثلاثة ثلاثة. قلنا كيفاش نعمرو الهيدروجين تنشوفو ذرات الكربون شحال عندها من رابطة. قلنا في المجموع خاص يكون عندها 4 ديال الروابط. مزيان. عطوني دابا أطراف ديال أطول سلسلة كربونية. دونك كاين فيها الطرف وكاين الطرف الآخر. باش نبدا واش نبدا التركيب ديال الكربون ديال السلسلة الرئيسية من اليسار ولا من اليمين؟ إلا بدينا من اليسار نقول واحد جوج. إلا بدينا من اليمين نقول واحد جوج ثلاثة. عاد كاين الفرع هنا واحد جوج وكاين الفرع. إذا الطرف الأقرب للفرع هو اللي بادي من اليسار. في هذه الحالة عندنا ترقيم هنا واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة ستة. ألوغ التسمية هذا اش يتسمى؟ هذا تيتسمى ميتيل، واللي فيه جوج ديال الكربون قلنا تيتسمى إيثيل. دونك ميتيل و إيثيل. سي ميتيل وهذا إيثيل.
بيان. الوغ نبدا نسمي. الوغ قلنا الفروع كاين ميتيل ايتيل. في نظركم باش نبدا السميه نسبق حيت زعما رقم جوج ندير جوج ميتيل 4 ايتيل، واخا هاني ندير جوج ميتيل شرطة 4 ايتيل. السلسلة الرئيسية فيها 6 هي هيكسون. هاد الكتابة فهي خاطئة. علاش؟ لأن تيقولك في حالة وجود جذور ألكيلية مختلفة ترجعو لاش لي زالفابي. دونك تلاحظو بأن السلسلة الرئيسية هي هادي عندها فروع. القانون في هذه الحالة تيقول إذا كانت هناك عدة جذور ألكيلية الرجوع لاش؟ الرجوع لي زالفابي. الوغ لي زالفابي غيبان لك بأن شكون يسبق، واش أو ولا أم؟ بيان سور أو تتسبق أم. إلا قلنا لي زالفابي تنهار أ بي سي دي أو إف جي إتش إي جي كا إل إم. دونك أو تتسبق أم. في هاد الحالة هي تكتب شكون السمية ديال هاد الأرقام متفرق، أو شكون 4 إيتيل شرطة جوج ميتيل هيكسان. علاش؟ لأن السلسلة الرئيسية فيها 6 ديال ذرات الكربون تنقصد به هيكسان. الميتيل كاين في رقم جوج، الإيتيل كاين في رقم 4. مي شكون ينسبق؟ واش ندير جوج ميتيل 4 إيتيل هيكسان؟ لا. دونك الأسبقية تترجع لاش؟ لي زالفابي. دونك الترتيب ديال لي زالفابي. دونك في حالة وجود جذور ألكيلية مختلفة في هذه الحالة ترجعو لاش؟ للترتيب ديال